كوس أربعة، ممزوج. سي. هاي حطهم في ال chariot. هاي عزيزتي عايش بنتي. هاي ممزوج بالغلة أربعة. Voilà. خذ على كيفك شوكوبينج، يلا. ديما تاخذوا كعبة كعبة كعبة، انتم انا عرفتكم. زيد واحدة أخرى، زيد زوز أخرين. عرف. ناخذوا دانيت شوكولا أربعة، ممزوج خديناه. Lingettes. Lingettes، يلا lingettes bébé. ايه أربعة دناغو. أربعة دناغو هاوما. هاي هز هز زوز من غادي وزوز من غادي. خليني تشيك. دناغو سي. خليني تشيك. هاوما. ليلى هاي essuie-tout. Voilà. وناخذوا vaisselle هاكا من غاديك. Vaisselle ليلى كيف كيف. زيد. البن ديليس أربعة مكوات. هاي خو. هذا الرابع. هاكا ديليس كما تعودتوا به. هاي إلي voilà. Voilà ليلى. جافيل. هذا produit machine. هاي خذ أي goût أي بارفان. باهي. هذا citron صح. Tartiflette ديليس. وعندنا جبن carré ديليس. وجبن râpé gruyère هذا ديليس. باهي خذ لنا زوز ها multivitaminé وعندك انزاس يلا. انزاس. باهي. باهي عندك جازوز ناخذوا punch pomme. Punch باهي. وناخذوا punch cidre. D'accord يلا نمشيو توا عندنا كان ال frais يلا كملنا. Normalement كملنا القضيه. جولدينا 200 غرام. جولدينا 200 غرام c'est bon. جبت اللحم والدجاجه؟ Oui اللحم والدجاجه مازال juste. جبتهم ولا مازال؟ اللحم والدجاجه مازال. باهي. يلا اغزل ناخذوا طماطم وسفناريا. يا منيار. منيار. اقعد حوس يا منيار راني فقفقت بيكم راه. هاي نمشيو للكيسة. يمكن مثلا حاجة راه ما نعرفوش. يلا حط لي هذا. هذا اللحم، هذا الدجاج، هذا البرتقال، البطاطا. خلينا نخطوا عليهم ونشوفوهم، انا عارفهم راه يبلفطونا هذوك مش هكايا. ال gruyère، دانيت، ديلي تشيك، هما من ديليس bien sûr. عندنا البان ديليس. Viennoise بطبوط، فانواز ملاوي، viennoise pancake، فريكاسي. Papier ليلا. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. وهذه تمشي تلعب وحدها. على المليكة راه. نحن على المليكة tout d'abord وزيد معنا مليكة زايدة. تو صاير توا بديت نتنرفز وحشيشة رمضان بدات تطلع لي وما عادش نفهم حتى شيء. مش مشكل نعطيوك تشرب بعد. والله العظيم يا ربي استغفر الله العظيم. دنيا يرويك. هي يعطيني من الدنيا خليها عندي. خليها عندي. ليه اشرب توا؟ شنو فيا عاد وقتاش نشرب عاد هذه عندي وكاو. اش قلت لي عطشان بديت نتنرفز؟ اي باش نتروي بها. دخلك لهوي normalement خايف عليك لا تدوخ. اي وريني برك. يدوخ وما يكملش معانا الحلقة. وريني برك تكلنا بالهفرة يا كيكا راه. خايفة. إذا جيت الأولى راهي ناقصة 200,000 حاجة، وإذا جيت الأولى وكاملة راهي c'est sûr عملت حاجة عاملة من العمايل غاديك. Vérifie. اي باش vérifie. تفضل هاي. ليلى ماشي. Oui. بو عمايل انت ها؟ لا نحن شربناهم. بالحق؟ اي. هات نشوفها. اجا تبع معايا. اي برا برا. Voilà. هذوما ثلاثة jus ديليس. نعاونك؟ كان تحب. يلا. هذوك ال punch. جازوز. عندك الياغورت. الياغورت بالغلة. عندك هذوما أربعة دناو. Voilà. هذوما منيار نعرفها هذوما تموت عليهم. مشيت لهم طول عينيهم مغمضة. Tartiflette كيف كيف ديليس. عندنا جولدينا. Les produits ديليس وينهم الاخرين؟ عندك هاو ديليسو. هذيك دريسو حليب وهذايا دريسو jus. ولا هو اي هو حليب اما بال goût fraise واحد راهو، يعني مش jus راهو. هو صحي تاعها يعني بالحليب وبال goût chocolat ولا goût fraise. توا نتعداو les produits viennoise، هذا سكر محور. هذا الكاكاو. هذه préparation génoise. génoise. عندك البوزه. البوزه. اي عندك الدرع produit جديد نتاع Vanoise. هذه الكريمة banane. dessert هذيك ال banane oui. وهذه الكراميل. oui. شوكوبينغ. شوكوبينغ هذوما ثلاثة، وين الرابعة؟ هاي الرابعة. ثلاثة ثلاثة مركز. حليب مركز Vanoise. عندنا قهوة ماكسويل هاوس، هذيك الفورمة صغيرة. عندنا عظم كل يوم. معتم جاي. oui. هذه حكتكم حطوها في ال chariot. هذا ليلا جافي. هذا ال glace تبع Vanoise. هذا ليلا machine. حكتكم رجعناها لكم، بضاعتكم ردت اليكم. كيف تحسب علي انا chariot تو هذيك؟ عندك عليكم انتوما. شيخة ال barre déjà خذيتها رجعتها. استغفر الله العظيم يا رب. نحن طيبين. coup franc ولا كيفاه؟ اي نلعبوا coup franc تو. باهي كمل لي هذا يا سيدي. هاي maïs. يا رب شوف. الثقة الثانية نتاع ماء دنيا منبع الحياة. ماء دنيا منبع الحياة. وعندنا produit جديد les boulettes de dédicace بربي محمد الحبيب، هذايا produit يموت عليه. عندنا cadreur مدمن بيه، راه تعرف شنو هو؟ يدي يشق فترة كان بيهم. اي les boulettes de sardines، هذوكم des boulettes de sardines بالهريسه، يتحطوا حاضرين طيبين راهم، تحطهم على المقرونه، تحطهم على العجه، تحطهم مع كيما نقولوا اسمه في الكفتاجي، فوق الكفتاجي، يعني حاضرين تحطهم juste تتحضر معاهم حاجة وتاكلهم. اوبا بالصحة وبالشفاء. عندك هذه الثالثة سي المنار يا حبيب، هذه منار كالعادة les boulettes نتاعك. هذه thon تبعي sans sel. بالضبط sans sel، وهذيك الهريسه السردينه بالفلفل. معجون الحلواني. oui. باهي عندك les tartines voilà les crèmes tartiner هذوما بفريوه، وهذه spéculoos. باهي اش قعد لي؟ عندك هذا le reste de maïs. voilà وليلا. وليلا. وهذه جولدينا tartinée والا cuisson riche بال vitamine ال A وال E. اش قلت انت توا يا وجدي؟ قلت الربي والله هو كله الربي صدقني كله حتى بربي s'il te plaît راني ما عادش فيا. please يعني ربحك ما تعمليش الربي، اجا vérifier بقلبه ربي ما تلقى شيء. الحلقة الجاية ما لهم يتفرجوا الجماعة، خليهم يتفرجوا، هم يتبعوا فينا. الحلقة الجاية شوفوا شكون باش يربح. هاني خليته كان هو ربح راه عنده حيله تحت حس مس. انتم تعرفوا شفتوه déjà شنو قاعد يعمل، هاو غله من غادي، هاو يقسم شكون يخبي بالغله وشكون يخبي يكسر من غاديك يبدا غادي اكثر، هاو يخطف لي انا حاجة من ال chariot. عندك الغشه. هكا تعلمت منك حاجات. عجبتني تعلمت الغشه. باهي اجا مرام ومن يا ريجا بحذانا. انتم راهم اليوم les invités نتاعنا راه يعطيكم الصحة. ميرسي. هي وربحتني. والله ما تشوف من بعد. يعطيك الصحة. عايشك. أنا حطيت لك كل شيء، ياك الدناوك فوف وهذوك مشيت لهم عجاج ها؟ bien sûr. البلايص نتاعك هذوك والدانيات مهريتهم في الدار هكاك نعرف. تعرفني بالكدا. منيار شنو تحب تقول اللي يتفرجوا فيك؟ شنو تعطيهم نصائح؟ شنو نحب نقول لهم اول حاجة رمضانكم مبروك. صحة شريبتكم، ان شاء الله رمضان يتعدى عليكم بالصحة يا ربي. ونحب نقدم تحية كبيرة لماما بابا اللي في فرنسا، معلميني في مكتب منار deux وصحابي. عندك plus deux عليها هذيك بس المعلمين. وانت مرام؟ حتى انا صحة شريبتكم وننصحكم باش تجيو لهنا تلعبوا اللعبة هذيا، وحبيت نقدم تحية لماما وبابا ومعلميني وصحابي. plus deux اخر. هو منار ومنيار قالوا صحة شريبتكم مش خاطر يتعدى في الليل، هو يتعدى 5:30 تاع العشية، اما تحكي par rapport للاعادة نتاع نص الليل هاو هاكا ما نسيوش. مش مشكل. صحيح. يعطيكم الصحة. برافو منيار، برافو مرام، ان شاء الله تكون expérience محلاها. تفرهدتوا يعني quoi، لعبتوا وعملتوا جو. و surtout alors là عندكم برشا ثواب اليوم. شيخه كل فحشه بثوابها والله بالحق. راهو نتعلموا من الصغار احنا، ما عادش كنتعلموا من الكبار. بالك يعني انت تو قاعدة تلعب على خاطر عائلة اخرى، donc هذاك كله ثواب انت تعمل فيه بالحق، مش راني نفدك. OK، خاطر نحن جينا لهنا باش نعملوا جو، نجريو ونلعبوا وناخذوا ثواب. oui بالضبط، شفت trois en un. يلا نحن نشكروا les sponsors نتاعنا كالعاده، ديليس le leader des produits laitiers، جولدينا فانواز، ماكسويل هاوس القهوة، الحلواني المعجون، مادنيا منبع الحياه، عندنا طن المنار وسردينه المنار المتصدرين على كل طاولة تونسية، وليلا كي نقولوا ليلا نقولوا نظافة ونظافه لها ناسها بالضبط. donc في الاخر نزيد نشكروا مؤسسة هادي بن عياد، هي الاولى في البلاد اللي معاونتنا بال les bons d'achat واللي تنجموا تمشيوا لهم في les showrooms نتاعهم على كامل تراب الجمهورية. توا قعدنا كان نخلصوا كالعادة بال application. بربي يا جماعة كسردينا البولات هذيك حبيب عمرو c'est bon جاوب. يلا هذيا نمشيو بعد هذيا الكارته، donc juste un petit clic، حتى clic ما فماش، juste تسكانيها. عملتوا جريات باينة، هي تسكاني تاخذ كل شيء les informations ولا خاطر خوات نستناوك مادام خرجنا هكا عام جاي تجي معنا وتلعب معنا وتربح انت هكا ولا هاي شو نقولوا لهم تو وقتها. bye شهية طيبة، يلا bye bye، شهية طيبة، ميرسي.